Delicious. Tô na onda da maconha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتوقع المتأهلين من مجموعات كوبا أمريكا 2024 المقام بأمريكا. طبعا راح نبدي بالمجموعة الأولى التي تتكون من أرجنتين، كندا، تشيلي، بيرو. حسب المستويات الأخيرة للفرق، أتوقع تأهل الأرجنتين مركز أول، وصيف راح يكون تشيلي، ثالثا كندا، والرابع بيرو. نمشيو لل groupe يتكون من اكوادور، جامايكا، مكسيكو، فنزويلا. راح اتوقع ترشح مكسيكو مركز اول، ثاني اكوادور، ثالث فنزويلا، ورابع جامايكا. نمشيو لل groupe C يتكون من بوليفيا، بنما، اوروغواي، USA. وحسب المستويات الاخيره راح اتوقع الاوروغواي مركز اول، USA مركز ثاني، ثالث بنما، ورابع بوليفيا. نمشيو لل groupe D والاخير هو المجموعه الرابعه يتكون من برازيل، كولومبيا، كوستاريكا، باراغواي. وراح اتوقع ترشح البرازيل مركز اول، وكولومبيا مركز ثاني، وثالث باراغواي، والرابع كوستاريكا. وكذا وصلنا لنهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.